السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشباب لاباس عليكم بخير واش مزيان؟ اذا اليوم نشوفوا لا كوريكسيون ديال الكونترول الاول فيزيك شيمي بروميير اني كوليج. اذا هذا النموذج الخامس اللي كنخدموه على القناة. اذا اول حاجة كنبدا بها هي لو نون ديالي، ياك لو نون اي لو برينون اي لا كلاس، مثلا هذا الاولى 6 او الاولى 5 او المهم الرقم ديال القسم. ثم الى كان عندي هنا ماشي لو نو انما الرقم، هنا الرقم ديال يعني الرقم ديالك انت في لايس، واش 10 واش 15 واش 3، المهم كتكتب الرقم ديالك هنا. ثم كننتقل للاجابه، وقبل ما نعطيكم الاجابه غتنزلوا لابواط ديال لا ديسكريبسيون، يعني جدول الوصف ديال الفيديو، وغتلقاو فيه لو لين ديال الموقع الخاص بالقناه. غتلقاو فيه هاد الكونترول بي دي اف، وغتلقاو وورد. مهم تيليشارجيه انت باش ما عجبك بوورد ولا بي دي اف وخدمو مزيان، عاد اجي نشوفو الحل ديال لا كوريكسيون. اذا من بعد ما خدمتي الكونترول بطبيعه الحال واجهتي واحد المجموعه ديال الصعوبات. هاد الصعوبات الان الدور ديالنا اننا نتحداوها مع واحد المجموعه ديال التلاميذ اللي غيكون نديرو معاهم هاد الكونترول التفاعلي، اللي هما محمد حنان ومنير فاضل وريم درير وزينب ايت احمد وملاك الوادي. اذا نبداو ليكزارسيس الاول مع ريم درير. ريم درير السؤال الاول تيقول ريبوندر بار فغي او فو. وما ننساش بالنسبه اللي بغاو يشاركوا معنا في الحصص المقبله ان شاء الله تبارك وتعالى، سواء ديال لي كونترول، سواء ديال الدروس، سواء ديال التمارين ديال لونيفير او ديال لي تانسيل، كتبوا الاسماء ديالهم في لي كومونتير. ودائما كناخذوا 5 فقط. دونك ليكزارسيس 1 ريبوندر با فغي او فو، يعني اجب بصحيح او خطا. لا تير اي recouverte à plus de 70% d'eau، يعني ان الارض مغطاة تقريبا او باكثر ب70% من الماء. اذا هذا الجواب اريم جواب صحيح، جيد، ممتاز. اذا هذا الجواب جواب صحيح، فغي. نكتبو فغي كامل، سي كليغ لانه قال لي اجيب بفغي او فو. تري بيان. السؤال الثاني، لا غلاس سي ان كور سوليد. لا غلاس هو جسم صلب. متفقين؟ تبارك الله عليك اريم. دونك هو جواب فغي كذلك، جواب صحيح. ان غاز اوكيب تو ليسباس كي لوي اي اوفير، يعني ان الغاز كيملأ جميع الفضاء اللي كيتفتح امامه. متفقين؟ نعم، الجواب صحيح، فغي. تبارك الله عليكم. تري بيان. Un liquide possède une forme propre. واش لي ليكيد عندهم une forme propre، عندهم شكل خاص؟ ريم الجواب خطأ، تبارك الله عليك. دونك سي فو، ما عندهمش une forme propre ولكن عندهم volume propre. لي غاز لي ليكيد sont des fluides، يعني لي غاز ولي ليكيد كنسميهم دي فلويد. دونك فغي فغي. ربما هاد الكلمة الأكثرية ما كنتش تسمعها. فلويد كنصطلحوها على لي غاز وكنصطلحوها على les liquides. La masse change lors de changement d'état، يعني الكتلة تتغير عندما تتغير الحالة الفيزيائية. يعني مثلا مشينا من الحالة الصلبة للحالة السائلة، غتغير الكتلة ديال داك السائل. دونك سي فو، la masse ne change pas au cours de changement d'état، الكتلة ما كتغيرش خلال تغير الحالة. Classer les corps suivants en fonction de leur état physique، يعني رتب هاد الأجسام حسب حالتهم الفيزيائية. وهذا السؤال غيجاوب لينا عليه سي منير فاضل. اذا سي منير عندك طابلو فيه 3 الحالات، الحاله الصلبه ليطا سوليد، ليطا ليكيد، ليطا غازو، واللي مطلوب منك انك ترتب لينا هاد الاجسام في كل حاله اللي كتناسبها. عندنا لولي اللي هو الحليب، وعندنا لاغ اللي هو الهواء، وعندنا لا فابور دو اللي هو بخار الماء، وعندنا لوي اللي هو الزيت، وعندنا لا غريل اللي هو البرد، وعندنا لو فيغ اللي هو الزجاج. دونك لو لي الحليب معروف في ليطا، اسم ليطا سي منير، دونك في ليطا ليكيد. تبارك الله عليك. دونك لو لي سي دون ليطا ليكيد. يلا بغيتكم كاملين الان تجاوبوا. لاغ سي ان، لاغ الهواء
اش من ايطا في ليطا غازو. تبارك الله عليكم. تري بيان. الا خدينا لا فابور دو اش من حاله؟ يلا شكون اللي جاوبني؟ نعم جيد ممتاز. دونك لا فابور دو سي في ليطا فابور في ليطا غازو. تري بيان. الا خدينا الويل اللي هو الزيت اش من ايطا في ليطا ليكيد. تري بيان مزيان. لا غريل اش من ايطا وي منير دونك في ليطا سوليد. تبارك الله عليك. تري بيان. الا خدينا لو فير كاملين جاوبوني في ليطا سوليد. تبارك الله عليكم. تري بيان. ensuite 3 complété par les mots suivants condense يعني يكثف سي vapeur يتبخر pluie مطر نيج ثلج سان فيلتر يترسب ruissellement يعني ruissellement يعني يتدفق مع الميلان. très bien. sous l'action de soleil يعني بفعل الشمس l'eau des mers يعني بفعل الشمس شنو كيوقع للماء ديال البحر؟ سيفابوري. تبارك الله عليك. شكون اللي جاوب هذا الجواب؟ زينب ايت احمد. تبارك الله عليك زينب ايت احمد. سيفابور بلوي شنو بلوي غنكملو se forme de vapeur d'eau cette dernière se يعني se forme de vapeur d'eau يعني هادشي كيتبخر على شكل بخار ديال الماء. cette dernière se alors pour former des nuages كيوقع داك الفابور ديال لو اللي كيتبخر بفعل الشمس شنو كيوقع له؟ il condense se condense يتكاثف se condense يتكاثف. اش كيعطينا؟ باش كيعطينا لي نياج كيعطينا السحب. selon la température la vapeur d'eau se transforme en donc داك الفابور دو يتحول se transforme en pluie ou en neige يا اما كيعطينا ثلج او كيعطينا مطر. donc ces précipitations vont finir par s'écouler vers les cours d'eau ou vont يعني ان هاد les précipitations اللي هما les pluies et la neige اما ينزلوا ويمشيو لينا لي كور دو كيكونوا لينا البحيرات كيكونوا لينا لي ريفيير و لي فلوف او كيترسبوا في الماء او سان فيلتري يعني à l'intérieur ديال في لا سيرفاس ديال لا تير. هاد لو سيكل سو بوكل باغ ان شنو اللي كيحرك لينا هاد لو سيكل هادي هو هداك الغويسيلمون داك التدفق ديال المياه نحو البحر. ensuite la question 4 ملك الوادي حاول يجاوبنا على لا كيسيون. dessiner pour chaque cas la surface libre de l'eau يعني اعطانا الحالة الاولى هاي هنا، الحالة الثانية هنا، الحالة الثالثة هنا. دونك بالنسبة لكل حالة خصنا نعطيو لا سيرفاس ديال لو كيفاش غادي تكون. حنا شفنا قلنا ان لا سيرفاس ديال لو وديال لي ليكيد توجور خصها تكون بلان اي اوريزونتال. دونك من هاد النقطة ابتداء من هاد لو بوين هادي غادي ناخد المسطرة وغادي نسطر واحد الخط افقي. سي كلار. ابتداء من هاد النقطة غادي نسطر واحد الخط افقي على هاد الشكل. شفتوا هاد الخط الافقي هذا؟ دونك هذا هو ديك لا سيرفاس بلان اي اوريزونتال. ما ديروش مائل، الا درتيه مائل هكا خطأ. خصوش يكون مائل، خصو يكون توجور بلان اي اوريزونتال افقي ومستوي. نفس الشيء هنا من هاد النقطة خصو يكون افقي غادي في هاد الاتجاه. شفتو؟ دونك هذا هو يعني المستوى ديال الماء في هاد الريسيبيون
plane et horizontale. Ensuite نفس الشيء في الحالة الثالثة. من هذه النقطة هذه غادي يكون plane et horizontale. لاحظتوا معايا donc plane et horizontale. دائما لا سيرفاس ديال لي ليكيد كتكون plane et horizontale مستوية وأفقية. Très bien, donc كنكونو هكا جاوبنا على السؤال. تبارك الله عليكم. ندوزو l'exercice 2. On réalise l'expérience suivante en utilisant un liquide valence électronique, éprouvette graduée en millilitres et une boule de métal. يعني في الاكسبيريونس غنستعملو واحد المجموعة الأشياء. عندنا الليكيد واحد السائل، وعندنا لا بالونس الكترونيك الميزان الالكتروني، وعندنا لي بروفيت غرادوي المخبار مدرج اون مليليتر، وعندنا اون بول واحد الكريه ديال واحد الميطال ديال واحد الفلز كي لي لا بون بوزيسيون بور لير لو فوليوم كوريكتومون. يعني هنا تيقول لي شنو هو الموضع المناسب باش نقرا لو فوليوم. دونك هنا معطانيش لي بوزيسيون، دونك خاص العين ديالي تكون horizontalement avec le niveau de liquide. C'est clair? Ou bien avec la surface libre de liquide. Donc l'œil doit être horizontalement avec la surface libre de liquide. Donc quelle est la bonne position pour lire le volume correctement? La bonne position, c'est l'œil. L'œil doit être placé horizontalement avec la surface libre de liquide. يعني ان لا سيرفاس ليبر فين هي هادي. دونك العين ديالي خصها تكون اوريزونطالمون هنا افيك لا سيرفاس، وهنا لا ميم شوز. العين ديالي تكون هنا اوريزونطالمون مع لا سيرفاس ليبر. C'est clair? Très bien. Ensuite, déterminer le volume qui correspond à une division. Donc كما كتشوفوا هنا راه عندي نفس لي بروفيت غرادوي. طلب مني نحدد تدريجه، كل تدريجه صغيره وشحال كتساوي، يعني كنسميوها ديفيزيون. دونك الطريقه هي كالتالي: كناخذ جوج لي غرادياسيون سكسيسيف، سواء ناخذ 70 مع 50 او ناخذ 50 و 30 او ناخذ 30 و 10 او ناخذ 90 و 70، وكنحسب شحال ما بيناتهم. دونك حنا ناخذو مثلا 70 ناقص 50 ونشوفو شحال بيناتهم من تدريج. اذا الى حسبنا ما بين 50 و 90، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. دونك بيناتهم 10 تدريجات صغار. دونك 70 ناقص 50 هي 20 مقسومة على 10، اذا هي 2. وما ننساش لونيتي هي 2 مليليتر. Très bien. Déterminer la valeur du volume V1 et V2. Donc بما انني عرفت ديفيزيون شحال، خصني نجي نحدد V1 شحال كيساوي. دونك 30 لاحظتوا انه جا في النص ما بين 30 و 50. اذا 30 32 34 36 38 40. دونك V1 كيساوي 40 شنو؟ 40 ملي لتر. V2 50 وهذه غتكون 60 62 64. Donc 64 ملي لتر. ديدوير لو فوليوم V2 لا بول. دونك باش نلقى الفوليوم ديال هاد البول هادي، دونك كندير V2 موان V1 اللي هي 64 موان 40 كتساوي 24 ملي لتر. Très bien. On note M, la masse du liquide, et M', la masse de la boule métallique. Donc,
ام هي لا ماس ديال هاد السائل اللي الحجم ديالو هو 40، و ام بريم هي لا ماس ديال هاد البول هادي. ديتيرميني لا ماس دو ليكيد. دونك غنجيو لهنا. دونك لاحظوا معايا ان لا ماس ديال ليبروفيت هي شحال؟ هي 170.4 غرام، و لا ماس ديال الليكيد شحال هي؟ غتكون هي 210.4 ناقص 170.4. إذا ناخدو الآلة الحاسبة ونديرو 210.4 ناقص 170.4. النتيجة هي 40. دونك لا ماس ديال السائل هي 40 غرام، لأن لونيتي الغرام عندك باش دير كيلوغرام. تري بيان. دابا الا بغيت ديال عي ديال هاد البول بوحدها، شنو غادي ندير؟ إذا غادي ندير 298.5 ونقص منها هادي فقط، نقص منها 210.4. إذا الآلة حاسبة 298.5 ناقص 210.4. دونك النتيجة ديال البول لا ماس ديال البول هي 88 شوفوا الآلة حاسبة 88.1. اليونيتي هي الغرام من طبيعة الحال. وهكا كنكونو سالينا ليكزارسيس 2. ليكزارسيس 3 الآن محمد حنان ديجا جاوبتينا على لا كيسيون، مازال لينا ريم الدرير. ريم الدرير عندك ليكزارسيس 3. On veut déterminer le volume V d'un cube de côté A est égal 4 cm3 par deux méthodes différentes. Comment peut-on le faire؟ بغينا نحسبو لو فوليوم ديال واحد الكوب، واحد المكعب على هذا الشكل. بغينا نحسبو ليه الحجم ديالو بجوج لي ميثود ديفيرون. لا ميثود الاولى هي انني نحسب الحجم ديالو اللي عندي الكوتي ديالو. دونك هو الكوتي فوا الكوتي فوا الكوتي، هادي الميثود 1. سي كلير. دونك غتعطيني هي كوتي اكسبوزون 3. الميثود الثانية هي en utilisant l'éprouvette graduée. يعني كنشوف كما درنا هنا نفس الشيء. هاد العملية اللي هنا حسبنا الحجم ديال هاد السوليد هذا باش افيك l'éprouvette et un liquide. Donc l'éprouvette graduée et un liquide. C'est clair. نستعملو l'éprouvette graduée et un liquide, ou bien on immerge le solide اللي هو لو كوب هذا. on immerge يعني كنوضعو هاد السوليد هذا اللي هو الكوب dans un éprouvette graduée qui contient un liquide de volume donné. يعني نديروها في واحد ليبروفيت اللي عندنا الحجم ديال واحد السائل ديجا عندنا في ديك ليبروفيت غراديي، وكنكونو سالينا الكونترول. دونك ما تنساوش مشاركة الكونترول مع التلاميذ الأصدقاء ديالكم باش كلشي إن شاء الله يستافد، ونلتقيو إن شاء الله تبارك وتعالى مع حصة أخرى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.